أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحديد. سورة الحديد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات. سبح لله ما في السماوات والأرض والأرض وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات له ملك السماوات والأرض والأرض يحيي ويميت يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر هو الأول والآخر والظاهر والظاهر والباطن والباطن وهو بكل شيء عليم. وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج يعلم ما يلج في الأرض في الأرض وما يخرج وما يخرج منها وما ينزل منها وما ينزل من السماء من السماء وما يعرج فيها وما يعرج فيها وهو معكم وهو معكم أينما كنتم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات له ملك السماوات والأرض والأرض وإلى الله ترجع الأمور. وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل يولج الليل في النهار في النهار ويولج النهار ويولج النهار في الليل في الليل وهو عليم بذات الصدور. وهو عليم بذات الصدور. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها
وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور صدق الله العظيم.